اليوم في هذه الفيديو سنشرح لكم كيفية حسب النقاط في برنامج إيراما. ستشاهدون يعني في هذا الفيديو كيفية الهجرة إلى كيبيك، يعني برنامج أو بروجرام إيراما. قبل البدء ندعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. يعني أول خطوة تضغطون على رابط برنامج إيراما، تكتب في البحث إيراما، تذهب إلى أبروبو دو إيراما. عندما تخرج هذه الواجهة ستبحث عن بروجرام ريغولي دي ترافايو كاليفي PRTQ. بعد ذلك ستذهب إلى اوتيل ديفولوشن، تضغط عليه، سيقومون بحسب النقاط وسترى كم ستتحصل في هذه. يعني دو بريفيرونس تكون النقاط أعلى من 500. تخرج لك الواجهة، تضغط على كومونسي. أول شيء يقومون كل فوتر إيطا مثلا، هل أنت يعني متزوج أو سيليباتير. هذه لا يعطون عليه نقاط. بعد ذلك العمر لاش 18 إلى 30. 18 إلى 30 يعطون لك 130 نقطة. 31 يعني نقص النقاط شو 118. كل ما يكون عمرك أكبر تكون النقاط تنقص النقاط. 85 تكون 40 سنة يعطولك 59 نقطة. يعني الفئة 80 إلى 18 إلى 30. نوفو دو سكولارتي يعني نيفو ديتود تاعك شحال، ماستر أو باشولي أو كان ديبلوم، سكوندير جينيرال، سكوندير بروفيسيونال. يعني تختار يعني يونيفرسيتي سيكل برمير اني، يونيفرسيتي برمير سيكل دوزيام اني إلى آخره. يعطولك يعني النقاط. كل ما يكون نيفو عالي كل ما تحصل على نقاط أكبر. دومان دو فورماسيون يعني تختار دومان سيكسيو A، سيكسيو B، سيكسيو C، سيكسيو D. كيف تجد يعني الدومان تاعك؟ تقوم بالضغط على دوني لا ليست سويف، تيليشارجي، تنزيل PDF، تذهب إلى يعطولك كامل السبيسياليتي. كومون أغريكولتور سيكسيون A، هذه يعني لي فورماسيون جيني، جيستيون بيرسونال، جيني فيزيك، جيني إلكتريك. تختار يعني سيكسيون A. هذه أيضا تبع لسيكسيون A. هاي تقوم بتنزيل يعني PDF وتجد سيكسيون B. نجد أدمنستراسيون دي زافير، أرشيتكتور، جيستيون أدمنستراسيون أنتربريز، هيدرولوجي دي سيونس، médecine, ingénieur, hydrologie des sciences, sciences de l'activité physique, ressources naturelles. تجد يعني tous les spécialités التي تريد اختيارها هنا. section B، technique électronique، technique géométrique إلى آخره. section C، sciences réguliers, économie, études géopolitiques,
سيونس بيولوجي، كاين كل شيء يعني. بعدين نعود إلى Mercado Libre, el Cyber Monday de Mercado Libre está pasando. Descuentos de otra dimensión con hasta... يعني تذهب إلى سيكسيو الموجود يعني الدومين دو فورماسيون، تضغط على سيكسيون كما يعني الدومين تاعي سيكسيون سي. انت تشوف يعني في لاليست الدومين تاعك ديبلوم دو كوبيك، يعني هل عندك ديبلوم في كوبيك؟ اوكان يعني اوكان ديبلوم او كوبيك. ديري ديكسبيريونس دو ترافاي، يعني مدة العمل التي يعني كنت يعني خادم فيها ولا. combien de mois d'expérience professionnelle au temps plein، يمكن أن تضع كم كنت في مدة يعني عمل بالأشهر، تضع العمل بالأشهر، كم كنت يعني، هل كنت عامين أم سنة؟ تضع كما أنا أضع يعني أضع سنتين. expérience de travail au Québec، يعني هل كنت تعمل للعاملين في كيبك، يعني نحن الجزائريين والمغاربة إلى آخره، غير عاملين، يعني تضع 0 ولا تتحصل على أي نقطة. يعني دير دي اكسبيرينس دو ترافاي بروسيدور. هنا كل ما تضع يعني مدة أكبر كل ما تحصل على نقاط أكبر. هنا الدومين expérience de travail dans le reste de Canada، يعني هذا في كندا، يعني شامل كيباك أو المقاطعات الأخرى 0. demande d'offre professionnelle efficace. occupez-vous un emploi actuellement، هل أنت يعني الآن راك خدام ولا لا؟ تضع يعني situation تاعك، يمكن أن تضع وي يمكن لا، حسب offre de travail valide. هل عندك يعني منهم يعني permis de travail أو إلى آخره؟ évidemment non. لمن عنده يعني connaissance linguistique français، لمن عندهم يعني لي تيست فرنسي يضع وي، تضع بيدو أورال بيدو. لمن عنده سي يضع سي. Avez-vous passé un test d'anglais au cours des 2 années dernières؟ هل قمت بإنجاز يعني تست تاع لونجلي؟ لمن لديه يضع وي أو نو. وي. كل من يعني تضع نيفو تاعك تحصل على نقاط يضع فيها. قلنا لكم على الأقل تتحصل على 500 نقطة، كما أنا تحصلت على 507 نقاط. لاج يعني تحصلت على علامة كاملة. نيفو دو سكولاريتي تقريبا علامة كاملة. دومون دو فورماسيون نصف العلامة. دبلوم كوبيك 0. دير ديكسبيريونس علامة كاملة. اكسبيريونس او ترافاي دو كوبيك 0 علامة. expérience de travail dans le reste de Canada 0. demande d'œuvre professionnelle 0. offre d'emploi validée 0. connaissance linguistique de français. كل ما تضع نيفو أعلى تكون نقاط أعلى. تقوم يعني بضغط على هنا لي comparer votre pointage، يعني تقوم بمقارنة النقاط تاعك مع النقاط. يعني قاموا بالسحب في 20 أكتوبر 2021. كانوا عدد يعني السحب هذا جبدوا منه 23 بيرسون، يعني
قليل جدا. في 30 سبتمبر 2021 جبدوا 536 بيرسون، لديهم 562 نقطة. La majorité de domaines infirmiers autorisés, infirmiers, enseignants, éducateurs. وفي 2 سبتمبر جبدوا 517 شخص، ils vont pointage de 499. يعني يمكن عندك حظ في المشاركة، يعني حظ موفق للجميع في هذا البروجرام. سارعوا للتسجيل، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصل